السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. شوفوا معايا هذا الموديل بال biais، modèle simple كما قلت لكم، ولكن يخرج قنبلة في لبسته، والله صدقوني تحفة في لبسة تاعو. عندنا هذا نفصلوا عادي القندورة ونزيدوا لها اللي مشري، اللي عندها تشري قندورة اللهم بارك، لي ما تقدرش تشري قندورة ونص تعرف كيفاش تفصلها والله وتخرج تحفة، وتزيد لها طرف قماش من الكتف وما يبانش تحديه كيما راكي تشوفي، ما يبانش خلاص. ها شوفي كيفاه انا حددناه، حديه وبدا يفصلي الرقبة تاعك. فها شوفي كيفاه حددته خرج عادي، بدا يفصلي الرقبة تاعك 8 سنتيمتر. ها شوفي 8 سنتيمتر، ونديرو العمق نديرو حسب واش تحبي، 10 11 كيما تحبي تشوفيها. هذا بالنسبة والسفاج اكيد القماش ناقص متر ونص باه تخرجي منه المراوح وتخرجي منه عادي. ما عندكش السفاج سفجيه بالفيزلين، الفيزلين عنده جهة اللي تلصق والجهة اللي كما نوريتكم، الجهة اللي تلصق والجهة العادية. الجهة اللي تلصق هي اللي نحطوها من الفوق، ها نحطو من الفوق ونقفو ونخيطوها باه من بعد كي نقلبوها نديروها بالحديده من دون ما نزيدو نعاودو لها بالماشينه. نخيطوها نكرونتيو، واش معناها نكرونتيو؟ معناتها نقصو هذاك باه كي نقلبو تجينا ساهله. ها نقلبو ونحدو، ما كان لا نزيد نديرها بالماشينه. c'est bon هاني قلبنا وحددنا. دركا نبداو الرقبة كيفاه نديروها، نرسموها نترسوها بالستيلو. ها شوف كيفاه، واحدة فوق واحدة، واحدة فوق واحدة، ومن بعد كي نخيطو كيف كيف. مثلا نحطو الاخضر بالاخضر بلا ما نغلقوه، نغلقوه direct بال machine. نديرو واحد اخضر وفوقه واحد برتقالي، نزيدو نعاودو واحد اخضر واحد فوق برتقالي واحد، حتى نكملوها كيما كاكا. شفتوا كيفاه هاني بديت نوريلكم باه تعرفي العرض تاع الرقبة. تخيطي الرقبة تاعك وتحطي من تحت journal، تحطي papier اي كارت، وديري اي ورق كما نقولوا اي ورق، وتخيطي فوقها بال biais، ها واحدة فوق واحدة، واحدة فوق واحدة، حتى تكمليهم كلهم. بعد تحطي تغلقي، ومن بعد تعقبي فوق ال biais الاول والثاني، وزيدي ديري هاو ال galon، هذا ال galon. ونفس الشيء للمراوح، المراوح نفس الشيء. اللي ما بالهاش بالمراوح تروح الفيديو السابق، اني موريه المراوح من الاول للاخر. نقولكم الى اللقاء فيديو.